اتاكو بكاو. على الناس ديروا دابا الافطار الجماعي، تبارك الله، شوف شحال ديال الناس دابا كاين. زبيتي في ال view like this. Perfect. Can you say something? Today is Ramadan. وأرض منافسة أخرى مع المساجد الماليزية، بحال دابا هذا المسجد هذا، تبارك الله. You are the worst fisher in the world. شوف وسط البحر كيف ما كتشوف معايا، بزاف ديال المغاربة غيشوفوها غيقولوا لكم في وسط ماليزيا كاين جوج الانواع ديال المساجد. كاين بحال هذا ال type هذا ديال المساجد اللي بانيينو الهنوده اخوتي، ال design ماليزي. هذا الجامع هذا ديال الماليزيين. كيلقى واحد المنافسة اخرى مع المساجد الماليزيه، بحال دابا هذا المسجد هذا، تبارك الله، شوف الشكل ديالو مختلف على اللي عندنا حنا في المغرب. عندهم هاد الصومعه هادي، عندهم برا شتي، عندهم برا خارجه، ماشي بحالنا هنايا. شوف الشكل ديالو تبارك الله، ومديرين ليه السياح حتى هما كيجيو كيلتقطوا واحد الصور. Princess so kind. Happy New Year Chinese. So say something to Muslim. Yeah, happy Ramadan today. Thank you so so much my friend. اجواء ديال رمضان في ماليزيا، في البلد اللي مازال تيقولوا فيه الاسلام ال vrai. كيف ما كتشوف موائد الافطار هما كيستعدوا، تبارك الله، الناس هنا كدير الخير وكتجري في اعمال ديال الخير. هما تيقولك مرحبا بك، ولا كتعرف شي واحد تجيبو معاك، يعني الناس هنا مضيافين بزاف. واحد رسول الله حي على الصلاة. جينا نصيدوا في هاد البلاصة هذه اللي بزاف. انا الصراحة غير جاي، راه ما عندي لا طعمه لا حتى شي حاجه، عندي غير السبيب، السناره ديالي هما باش غنصيد، ونتمنى نصيدوا شي حاجة هذا النهار هذا. رمضان نهار طويل. تخيل معايا المنازل كيفاش دايرة. دابا حنا راه كنتمشاو في وسط البحر كيف ما كتشوف معايا. بزاف ديال المغاربة غيشوفوها غيقولوا كون كنت انا في بلاصتي، كون كنت انا في بلاصتي غنصيد غنصيد. خوكم على قد الحال اخوتي في الصيد. انا جيت غندوز هذا النهار ديال رمضان طويل، كيأذن مع 7:30 العشيه. اخوتي عندنا هذا ال matériel هذا كيف ما كتشوف، matériel معدات ثقيلة باش نصيدوا الروطال هنايا. غنبدلوا الموقع ديالنا كما كتشوف معايا هنا. دابا راه وسط البحر دابا، حنا دابا وسط البحر دابا هنايا، ماشي في الجانب ديالو. وهذا النهار ديال الاول رمضان، the first day، حنا دابا النهار الاول. No eat, no drink, no nothing, just come to fishing. Thank you, thank you. هنايا ما صيدنا حتى شي حاجه، هنا عاصرين والو، ما صيدنا حتى شي لعبه، خاوي الدنيا كما كتشوفوا معنا هنايا. 3 السوايع وحنا مريحين رمضان، ما شربنا ما كلينا ما حتى شي حاجه، ما صيدنا والو، zéro. انا صراحة فاشل بزاف في الصيد كيف ما قالت لي الشينويه هذيك الخطرة اللي جات معايا نصيدو. I'm the bad fishing You are the bad fish. in the world. You are the worst fisher in the world. We can't fish one fish all the day. حنا هنايا كنصيدو. You see? It's a good fish views. We have a bread, we have this, we have other one here, but we can't fish nothing. I'm sorry my friend, I'm sorry. انا ضعيف ضعيف في الصيد أنا. ضعيف صراحة في الصيد. انا خصني نقلب على شي فيديوهات في اليوتيوب باش نتعلم اكثر. ووسط هذه المنافسة هذه كنلقاو الصنديد، والرقم واحد بالنسبة ليا هو المعبد ديال عمي بودا اللي ديما كيعناو بالفقراء والناس اللي ما عندهمش، وديما تيديروا اعمال خيرية لا لدار المسنين لا لدار الايتام. داكشي باش كنقولوا خصنا نحترموا هاد الناس هادو. الليمون حاطين، هادشي راه لا شيء، هادشي مازال عندهم شي حاجة ناضيه. بالنسبة لهاد الجامع هذا اخوتي، ال design ماليزي. هذا الجامع هذا ديال الماليزيين تقريبا، راهم الجار الصغير وبيناتهم شويه، حتى هادو ماليزيين الاخرين هنودا، واخا ما بجوجهم مسلمين، ولكن واحد الغيرة زوينه، واحد التنافس اللي هو شريف، فهمتيني؟ كيتنافسوا على الخير، شكون غيدير الخير اكثر. كيف ما كتشوف معايا هذا هو الشكل ديالو. بعض ال touristes راه كاينين تما. الشكل ديالو على هذا الشكل هذا. دابا راه صلينا، كاين صلينا في other هذا الجامع واحد اخر. الشكل ديالو كيفاش داير مختلف. Friend Daria Savil, this is beautiful view. Okay, like this. Perfect. Can you say something? Today is Ramadan. We are the first day. Okay, so 30 days. No, Salam, happy Ramadan. Happy Ramadan. She is not Arabic. She is not Arab. She talk Arabic. Thank you, Arab. So, مبروك. مبروك. That's me, like, enjoy. مبروك رمضان. مبروك رمضان. All my friends. All my friend Arab or Muslim. Say it. All my friend Arab or Muslim. All my what? All my friend All my friends. Arab or Muslim. Arab or Muslim. Okay. Okay. She's shy because I bring his sister. Thank you so so much my friend. رمضان كاين في الاسواق الشعبيه، داكشي علاش باش جيت لهاد السوق هذا الشعبي. بان لي يلاه فتحوا اليوم، ولكن كل عام كيجيو كيفتحوا في هاد البلاصة هذه. الاجواء صراحة زوينة بزاف، المسلمين هنا بزايد، مسلمين الهنوده فاطرين، الشناوه فاطرين، ولكن الاجواء صراحة خيالية شعبية واعرة بزاف. الصراحة هنايا هو سوق شعبي، ولكن الاثمنه ماشي شعبيه، الاثمنه مشنشطه. معروفة ماليزيا رقم واحد في الاثمنه، ماليزيا معروفة بغلاء الاسعار ديالها. تخيل معايا دابا هاد الكاس ديال العصير ب 11 درهم. Okay، جينا لهاد البلاصة هادي باش نتمرنوا على التمرين هذا اللي غتشوفوا معايا دابا. اليوم رمضان، باقي النهار طويل، يلاه دابا 5 العشيه، غيأذن حتى 7:30. Thank you. От такого бокового не уйдет ни один твой соперник. Так вы активный второй номер, тянете соперника на себя, чтобы заманить его в эту ловушку. И тут вы показываете, что делаете уклон, садитесь на правую ногу, но заряжаете при этом переднюю. И что происходит? Он думает, что вы уходите, либо защищаетесь, и тут вы мощно, акцентированно отталкиваетесь и атакуете левым сбоку. Бум! О, вставай! Вставай! ترجع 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 بحال هكا. هذا هو ال KO ديالك. صراحة الله يعمرها دار، هما دابا تيطلعنا، باقي حتى ما اذن المغرب، هما دابا عطاونا دابا هادشي هذا، ما عرفتش شنو هو. خلي حتى نمشي هذا نشوف، هما تيفرقوا على الناس. ديروا دابا الافطار الجماعي. تبارك الله، شوف شحال ديال الناس دابا كاينين، بزاف ديال الناس. انا جاي نفطر مع الناس هنا. خوتي، ماليزيا تا ناس الخير، والله الا فطرنا الحمد لله. غير شاط، انا ديت معايا دابا، والله الا داي معايا واحد ال plat فيه الروز، فيه الحوت، فيه شحال من حاجه. وعاد عطاوني هذيك اللي وريتكم في الصباح فاش كنا صايمين، ولكن ما كليناهاش. دابا غنسيها ونشوفها كي دايره. من بعد الصيام ديالنا، واحد النهار اللي طويل بزاف صراحه، مشينا صيدنا، مشينا صلينا، درنا فطور جماعي. شفتوا الاجواء هنا، الناس كيفاش كتعاون. اخوتي، الناس باقا عندهم الحنة هنايا، باقا كتعامل. بعض المرات راه كتلقى عائلة وشي ما تيحمل شي ما يعطيك حتى كاس د الماء. فهمتيني اش باغي نقول لك؟ ال message ديالي راه واضح. عمي بودا راه تيخرج الماكله، راك شفتو معايا في هذا النهار هذا. يعني راه الناس هنا تبارك الله مازال عندها ديك الروح ديال التعاون، الروح ديال التضامن، كيف المسلمين، كيف البوذيين، كيف المسيحيين، الناس هنا كتعامل. صراحة انا جيت لهنايا لهاد الدويره هادي ديالي باش نرتاح مع راساتي، حيت النهار طويل بزاف. وان شاء الله غدا غيكونوا مع فيديو جديد، مع مغامرات اللي هما جداد، مع تحديات اللي هما حمقين كالعاده، شي حاجة نقيه. صراحة ما كنبغيش ندير شي حاجة اللي هي خارجه على السطر. كنبغي ال community ديالي، الجمهور ديالي، يتفرجوا في شي حاجة اللي هي زوينه، شي حاجة اللي نرقاو بالفكر ديالنا. اخوتي، اي كاين الضحك وكاين اللعب، كاين هادي، ولكن في اطار شي حاجة اللي هي نقيه. هاد الحموضة وداك العالم الرياضي ديال البساله ما كيطولش، فهمتيني؟ حاجة اللي كتبنى على الصح كتبقى غادي على الصح كتكمل. هذا هو اللي بغيت نوصل. وتحياتي لخوتي اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو هذا. بغيتكم تشوفوا معايا، تكتبوا لي الراي ديالكم في التعاليق. كما كتشوفوا، الناس هنا باقي كتعاون، باقي كتضامن، ماشي بحال شي افكار بنادم راه كيمشي كيصلي وكتلقى حاجه، ولكن الفكر عنده ديال الابل. هنا صافي، الناس هنا كتسابق على فعل الخير. وحق الله تنقول لك بنادم كليت، تيقول لي اه ما كليتيش. كيتلاقى مثلا شي واحد: ما كليتيش، علاش ما جيتيش؟ تقول له راه جيت. هنا تاكل وتدي معاك، تاكل وتوكل. كيما كتشوف معايا، انا في هاد البلاصة هادي ما مخلص فيها حتى شي ريال. انا جالس متكي مع راسي، غنترولاكسا هنايا في هاد السداري هذا، مريح صراحه. شوف معايا شحال ديال الكليمات، هذا هو المكان اللي قلت للدراري بقاو يجيو ليه. شوف شحال ديال الكليمات، حتى شي واحد ما كاين لا dérangement ولا حتى شي حاجه، لا اصوات ديال الطوموبيلات، لا اصوات ديال شي حاجة ديال الغوات. الناس هنا مكالمين، كينعسوا بكري، كيفيقوا بكري، كيمشيو كيخدموا، تيتوكلوا على الله، كيعطيو وقت لعائلاتهم. وهذا النوع هذا ديال هاد البلاد هادي، ملي جبدنا الخدمة اخوتي، هادو ما تيخدموش 12 ساعه، maximum 8 السوايع، 7 السوايع ال maximum. كلشي كيسد، كلشي كيطرح، كيمشي كيقضي الوقت مع العائلات ديالو، مع الاصدقاء ديالو. وهذا المحل، درجه ان هذا المحل هذا اللي انا فيه دابا ما خدام فيه حتى شي واحد. يعني باش تجيب بنادم تخدمو هنا 12 ساعة يبقى جالس لي كذا، ما يخدمش معاك بنادم هنايا. انا لدرجة انني انا جاي هنا كنت ترولاكس مع راسي في محل اللي هو كبير، صراحة مريح، ما كاين حتى شي واحد. الجمالية ديال هذا المكان اللي صراحة كنرتاح فيها، حيت ما كاينش الصداع. في واحد بعض الناس اللي كتجي كتصور بحال هكا، من غير بعض الناس اللي هي قلة قليله تبيع الرغيف. كما كتشوف معايا هنايا، الناس كتجي كتصور، ما كاينش بنادم بزاف، بنادم قليل. قال لك عند بالهم في الغربة ضعنا، وما كاينش اللي يزيد يسمعنا، بالاعماق رانا رجعنا، سطر موزون والكوبلي بمعنى. حنا jamais واحد كرسانا ولا قلنا له مشي غنانا، حنا خدموا ربي معانا واللي حوس يلقانا.